كبيد وسانة وسينو مالتيو سلام سلام كميقنيهم أنا سلامي إكزامير يمسكن انكو عنا يوتيوب channelي بسلام متاخم من داولكم حدشتو لهمكم سبسكرايب مقاني ترستيعهم سبسكرايب لقوركم دما لايك مقوار كومنت مقوار اي ترستيعهم مالتيو كسكاب حدش فيديو المتاكم لما عن تسمى ذا فيديو تحيت لكم متي انيهو كلاتكم دما لايك مقاني ترستيعهم كلكم يدلي مالتيو عاوز حلفة كفال بزعوان كبرات النهارية حدشت نقرات كفتروكم دخونو ውሳኔታት ከዓርፉሉ ከም ዝኾኑ ምናምን ነገርኩም ነይረ ማለት እዩ ይኸው ድማ ካብ ዝነበረኩም መሰረት ገብራት ሓድሽ ውሳኔ ወሲኑ ማለት እዩ ኣብ ልዕሊ ጓልና ልዕሊ ሰብኣይ ጓሉ ዘለዎ ነገራት ክውስን ከም ዘኒኤዎ ሃርያም እቲ ጉዳይ ንሱ ኣትሪሩ ሒዙ ፍጻሜ ክገብረሉ ከም ዘኒኤዎ ምናምን ብኣምሆ ብጣዕሚ ኣፈራሪሓቶ ክስካብ ናብ ሕግን ቀታሊ ሓውን በራኺ ምዃንን ክትነግር ክሳዕ ትበፅሕ ነግራቶ ነይራ ማለት እዩ ሕጂ ድማ ተወሳኒ ሕሰብዎ ማለት እዩ ሕሰብዎ እቲ ጉዳይ ነገር ናይ ወሽማ ነገር ንኸይተሓምቕ ጉዳይ ጎረቤት ኣተሓሳሲቦ ጉዳይ ወሽሙ ኣተሓሳሲቦ ማለት እዩ ጓሉ ካብ ገዛ ንኽሰጉ ጓሉ ካብ ገዛ ንኽሰጉ ጓሉ መንጠብጠብ የብላ ንኽተረፍ ዘርሞ ንኽትከውን ከቢድ ውሳነ ወሲኑ ማለት እዩ አሁን ከም ዝፍለጥ عقار عند حد حمويني إمارسيو نحد حمو لمين يمتوا عند بخا سويتي ولا سوايا ولا سي أنا جزانا خلق جل خيط هون بزي بالحساب ناقو زمت إيوانيرو حجر ما تقول داي بقمت ألو سلا لخانا تحققت كوت سلا لخانا جبناتون من شفان أوراتون لجنا خيوت عند حقنا خي غرب قالي سوى له مالتيو حاسب مودهم عدو لي بالخاسي لك حوكا ختفلا لنا أمها أتفلا لها خا بخمدي ملكع كتفلا لها أبوها كند كلا لخانك إذا قالي نعي نعي كما علي مليت بني جزاي برهان تقول له حكوا تحجزيو من لمل تسفان حبون كند ذهبا كند ذهب أخا مالتيو بقول لك عليكم نسي أكون كحواك فلالي حوا نيجا صراحة كون بر كنا هاي مهار أو دقوا عيلو كم سوء صريحون خياتو حسواتو بزح نجر نخشر عرف نبوء ممكن كسرح نوعلم ممكن كسرح كم قلنا نستيتن كم قلت تبعتين كوينو نخجل جلافت جزاي فرد الجبرات مالتيو زي متى بسنكي سرحو بسنكي جورو بسنكي أني فلت أنا اللي منهم اللي تعبيتات زورو سوى أيس للخانة تقول ده تشميم حما أتقبر نحرد أخوينك حما أتحسن نحرد أخوينك وعيلك حاديرك تقول ده نواها مت أما أي تترفني يا مالتي مهنياتو منات نتساوي نشعوك قول أي خال بهوت نايمن بار عدلو كتطفو اللي تخليها جن تهوت تسترف خالي مع برسة بيقطع للخانة تقول دايك أسبق أس أنت تتعرين لم تشوعات تولد زي خون أيدك أسن مالتي نب في الليل ما دم الفوسس أنا كان قاعد أخوينه كم مسرته تقول داي تفليتو تقول داي تاي كم زخنة بخمي كم زخنة تفليتو بعرقن بسلام زي تفتح عند حد أخوينه قاو حليفو حق زي رخاو أتم حوار سبزي عرفولو مش ممكن ناتي بعرق اللي تفتح نجر دفاس دم حدا هاللي خوينه شو عدت تولد ولادنا أي تقفل اتقتالم أي تقفي مالتيو نا قبل الدماني أي فلتني مر إنه نيرو منامن بزبل نكرات بزح حيوتات فيه أيكون نايس ويتي يكون ناي كالي تعرضوا محاسة قرويت ناي بس حتى بعد كتف وخلا ما دم سوي رأيني نيلو لخدو قداي حزي ناو قدايو ناو قلت هتأمت إيما نو عليني دوك إحنا تخطف تمثل مالتيو جي زو سنة زي وسينو أقوار لك أو جزاك وت مخانو وسينو قرفوا له كم زخنة ولا حد شكر له ولو سويتون لك الحين كم زخيل وسينو ما نشتيو زي قداي زي دم هريا بتعمل بحقوست أبولو بدستات أبولو كازو نبركم نع أمانتيو نمنتايسس حدا أقولا للوات أمامتا حما أصل زخنة سو بزعبا أقولا يتحسس والله كلا دماني بزعبا وش ما حما أنا قرنا خي هون كفلي عايت دلني أمانتينا بستات نجرات تفت من إيماتي نسخاتكم قص أنتي مسلوكم عقار أنت زي وط دم حشتو لسي نقعوت أمانة أنا بوجني كون أنت زي وط تبقى مسيرو يسمع عن نيرو نمنتين حد لكم كنكم عقار أفتوش تجلس كعزلو تحق أنا موت نجرات من ملقى من حد أم دخل اللو زحت ساعات مالتين مونياتو عقار كافت عندنا حلوات خوينو تجبنات يشوفنا اللو مالتين تجبنات تشوفيني دم دقامي الجبن خفت معدلي راكولا مالتين
اندحر عقار افت جزا اندحر كوينو جن حدا قداي براخي نخرر ريك خيد تخصي نخرر ريك خيد نحق مغراهم اي ترفو من يوم مسخاخر موال متصوع اي ترفنيو بت مسخاخر قبيل كاخا اتو قداي نتطمطم مجرشا لاي سبعي كأسر كله سبعي حدا نقدر كله سبعي متشم براخي ولا يخصصن بي كم مسارع ديو عدي ماتي مونياتو أبوي قتيلنا أو قتل بوي كله خله حما تايل بهالي الكاني بزبل حما طلم هي كاني بزبل راح أيكون نقفها تحو مالتيو من الوقت أرلت للخانكا قتل بوله سلالي تفلت قتل بوك كاو زركاو تتطرطرو ويدي ما تتقدم الناس يقول مأسارة يترفوي مالتيو السن أسيرو دما كانت تسحبت نقراتكم وطيوم عاوز قداي زي دما هاريا نها أزمتين تزي كوينو تو قداي نتحق نغتوت كتقدر يا مالتيو سلازي قبراتي أتوالو قبراتي أتوالو أقارن بسنكت ألمي أتوالو براخي صح نقول نتعموزو أي ترفونيو بحفشة تمونيو تم زتقدم ولو نبراخي كلها صم مؤتوا معي ترفوني مالتينا ስለዚህ እቲ ድራማ ንኽቕፅል ያው ዕቋር ተወፅኻ ፍትገዛ ይፅቡ ማለት ንምንታይ ነገራት ናገፍሕ ስለዝኸይድ ኣይቋረፅን እዩ ማለት እዩ ብጣዕሚ ደስ በሃሊ ተፈታዊት ማለት እዚ ካብተን ትግርኛ ብዙሕ ሰብ ፊልም ኣይርአን እዩ ናይ ትግራይ ብዙሕ ሰብ ኣይከታተልን እዩ ምናምንና ግዜ ለኩሉ ግን ብዙሕ ሰብ እዩ ዝከታተላ ዘሎ ብዙሕ ሰብ ትግርኛ ናይ ትግራይ ንኽፈቱ ገይርዎ እዩ ጥቡቅ ዝኾነ ኣወንታዊ ምላሽ ንክህልዎ ናይ ፊልም ዓዲ ንኽፈቱ ተስፋ ከም ዘለዎ ዝኾነ ፊልምታት ኣትዩ ንኽርኢ ሕማቕ ጥቡቅ ንኸማሚ ምናምን ብዙሕ በሪ ዝኸፈተት ኢለ ዝሓስባ ማለት ኢና ስለዚ ናገፍሐት ምእንትን ክትከይድ እስተት ነገራት ንኽፍፀም ድማ ግዲ ይኸውን ማለት ኢና ብኣንፃር ተበልናዮ ጥቡቅ መሲሉ ይስምሕኒ ብዙሕ ሰብ ዘይስቋረፅ መጨረሻ ከመይ ኢኻ ክትብል እንታይ ኮንኩም ተንውሕዎ ገለገለ ዝብል ብዙሕ ኮመንታት ተለኣነነ ባዕለይ የንብብ እየና ወላብናቶም ገለ እና ስለዚህ ብኡልክ عليه كنا سي بتسرحتي بتنجورو زلو رخفلو ولا مسواتي قليل ነገር ዘይኮነ ኣትኹም ሰብስክራይብ ሙጋር ይትረስቲኩም ላይክ ሙጋር ንዓኦም ይትረስቲኩም ብዙሕ የተሃውዖም ስለዝኾነ ኩላህና ሰብስክራይብ ሙጋር ንዓኦም ለአይነ ረስቲና ንዓየለ ሰብስክራይብ ቦርሊ ኩለኩም ይደሊ ማለት እዩ ስለዚህ ድማኒ ኣብ ቀጻሊ ክፋል ባራኺ እቲ ጉዳይ ከመገረ እዩ ክሕዞ ካፍት ገዛ ምስጓጉ ከይኣክል ለለት ክሲ እንታይ መዕለሚ እንታይ መጥነ እንታይ ልበሃል ውጥን ከመይ ይኽብል ዕቋርካ ኣበይ ክቕመጥ ናብ ቡዲ ክቕመጥ ዋላስ ከተማ ይክኸይድ እቲ ጉዳይ ከመይ ዓይነት ኣጠማምታ ገይሩ ጠሚት እዩ ክኸይድ ብዝብል ጉዳይ ጠርጊላ ብዙሕ ነገር ተወላሽዎኒ ኤማቲ ምክንያቱ ኣቦ ምስ እንዳበራኸ ስለዝተባኣሰ ንራሄል ዝረኸበላ እንታይ ልበሃል ብጣዕሚ ፀቢብን እቲ ዝሓመቐ ነገርን ኮይኑን ኤማቲ ምክንያቱ ማዕረ ክሳብ ቀታሊ ሓውካ ኢኻ ዝብል ቃል ካብ ሓሞ ስለዝወፀ ስለዚ ክልቲኦም ዓበይቲ እንዳተባኣሶም ድማ እቲ ጉዳይ ንኽባላሾ ፕላስ ድማ ራሄል ስለዘይትፈትዎ እቲ ነገራት ተወላሽኒ ኤማቲና ኣብ ቀፃሊ ክፋል ከመይ ክገብር ወላ በቲ ዓመፃ ዘበሉ ተሃርያ ድዩ ክዕምፃ እቲ ጉዳይ ከመይ እናበለ ክኸይድ ብዝብል ኣብ ቀፃሊ ክፋል ሒዘልኩም ክመፅእ ክስካብ ሽዑ ግን ተሰነይ ንዓኹም